السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جبتكم فيديو جديد مغاير على الفيديوهات السابقة، ولكن كيبقى الموضوع ديالنا والنقطة واحدة. كما كتشوفوا معايا اليوم في هذا الفيديو هو الطفل ريان. الطفل ريان الذي وحد مشاعر العالم. شنقول لكم، راه غادي تشوفوا هذا الطفل وغادي تقشعر الابدان ديالكم. الطفل ريان الطفل المغربي الذي كان في عمره 5 سنوات وقضى في غياب الجب 5 أيام. فهذه حكمة ربانية سبحان الله العظيم. الطفل الطفل الصغير الذي كان يرمز للملائكة. الطفل ريان الذي سيظل رمزا للبراءة والطفولة لعدة سنوات. شكون اخوتي اللي ما كيعرفش هاد الطفل ريان؟ الطفل ريان وحد مشاعر العالم كامل بكى عليه. شكون اللي ما بكاش على هاد الطفل؟ شكون اللي ما ضروش خاطرو؟ شكون اللي ما باتش السهر ديك 5 أيام كامله بيتنا وحنا سهرانين كنشوفوا كننتظروا الخبر ديال خروج الطفل ريان وهو حي؟ شكون اللي ما بكاش صغيرا او كبيرا؟ انا كنت في الدار كنبكي، بنتي اللي كتعرف كتبكي، الزوج ديالي كيشوف ديك الحاله كيبكي، الصحافه كينقلوا لنا الخبر. ولكن الناس بزاف اللي تعاطفوا مع الطفل ريان. الطفل ريان هو غني عن التعريف. الطفل ريان اللي اثر في العالم كامل. ولكن اخوتي غادي تشوفوا بعض الصور ديال الناس. في ناس اللي رسموا الصوره ديال ريان بالقلم، كنقولوا حنا بقلم الرصاص. هنا كتشوفوا هاد الصوره ديال الطفل ريان محبه. هاد الطفل اثر في قلوب ديال الناس كامله. في ناس واحدين اخرين اللي رسموا الصوره ديال ريان اللي صنعوا تمثال للطفل ريان، الطفل الصغير البريء. وفي ناس اللي داروا شنقول لكم بزاف د الحوايج، كل واحد باش شنو دار من اجل الطفل ريان، كل واحد وشنو دار من اجل الطفل ريان. لان الطفل ريان كما قلت لكم كان محبوب من عند الجميع، خلى يهودي يسلم. هنا كتشوفوا هاد التمثال ديالو. هنا في اخ صنع له تمثال، للطفل البريء، الطفل الذي ابكى العالم. استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن اخوتي هادشي كامل كتشوفوه راه شنقول لكم كيعطينا ميساج واحد، كيعطينا رسالة واحدة. شنو هي هذه الرسالة؟ بأن الإنسان خصو يخاف الله سبحانه وتعالى. الإنسان خصو ما يظلمش خوه المسلم. هنا الطفل الذي قضى في البئر ولا في غياب الجب 5 أيام وهو حي يرزق بسبب القدرة الإلهية. هذه حكمة ربانية. الطفل الذي وحد مشاعر العالم كله تأثر، كله بكى. غير هاد الصورة هذه وهذا الطفل هذا راه خصو يحرك في الداخل ديالنا ويقول بأن الدنيا راه ما كتسوى والو. الدنيا ما كتسوى والو. الإنسان يدير الخير وينساه وما يحاولش يجرح واحد آخر. ولكن هنا خوتي شوفوا هاد الصورة معايا، الله يسهل عليكم. يبدو أن قضية الطفل ريان التي استغل الرأي العام المحلي والعالمي أزالت لعاب العديد من النصابين. شوفوا هنا بزاف ديال النصابين الطامحين إلى الربح السريع. انتم عارفين أين هو الربح السريع؟ الربح السريع هو من هاد اليوتيوب ومن السوشيال ميديا بصفة عامة، ولو على حساب مأساة أناس
وطيبة القلب أناس آخرين. المأساة ديال الطفل ريان أخوتي، هذا هو الموضوع ديالي اليوم. المأساة ديال الطفل ريان اللي غادي يجي هذاك علي بابا غادي يستغل ديك المأساة وديك الجرح اللي كان فيه الأب ديالو، والمأساة اللي كانت ديال العالم بصفة عامة، وغادي يستغل وغادي يشد الكاميرا وغادي يصور وغادي يدير الإحسان العمومي. الإحسان العمومي في هاد اللحظة خوتي، في هاد اللحظة غادي يدير الإحسان العمومي وغادي يصور وغادي يدخل أموال طائلة. ديك الأموال الطائلة شكون اللي داها؟ طبعا داها هو. حنا غادي شنو الهدف ديالنا من هاد الفيديوهات كاملين؟ الهدف ديالنا هو بان نبين لكم ديك الشخص على الحقيقه ديالو، فهمتي؟ ما تشوفوش غير الصوره ديالو في اليوتيوب، لا، شوفوا الصوره ديالو ما وراء يعني اليوتيوب، يعني في الكواليس. هنا هاد علي بابا يعني شد كاميرا وصور المأساة ديال الطفل ريان، الطفل يعني اللي كما قلت لكم الذي وحد مشاعر العالم وأثر في جميع الأمور، وغادي يستغل وغادي يدير الإحسان العمومي على دار ديك الطفل وجمع أموال واستغل وداها، ما عطاهاش الأب ديال ريان، فهمتي؟ ما عطاهاش الأب ديال ريان. فين هو الخير؟ انا دائما غنبقى نعاود هذه الكلمه، فين هو الخير اللي كيدير هذا الانسان؟ واش شفتوا خوتي منه شي مبادره دار هاد علي بابا وداها عندك الناس، عندك السلطات وعندك فرق الانقاذ اللي كانوا مساكن كيسهروا الليل، وعندك الصحافه اللي جايين بعاد، كل واحد جاي من مدينه، وديك فرق الانقاذ كل واحد من جا. واش شفتوا شي مبادره خوتي دارها هاد الانسان؟ واش شفتوا شي اموال اعطاها وصرح بها بانه عطاها الاب ديال ريان؟ شفتوا خوتي شي حاجه؟ اشنو شفتوا؟ شفتوا هز الكاميرا وكيصور وكيستغل يعني ديك اللحظه باش يجمع، باش يدير لايف، يعني يدير مباشر باش الناس تفرج فيه. وانتم عارفين في هذيك اللحظه كلنا كنا متبعين قضيه ديال الطفل ريان، كلنا كنا حلين التليفونات صباحا مساء ليلا، يعني كنتبعوا القضيه ديال الطفل ريان، وكان عندنا واحد الامل كبير في الله سبحانه وتعالى، والامل في ديك فرق الانقاذ بان نقدوا لنا ديك الطفل ويخرج لنا حي. هذا كان هو الهاجس ديال العالم كامل، ما نقولش غير المغاربه ولكن العالم كامل. ولكن هو شنو دار؟ استغل الكاميرا واستغل ودار الاحسان العمومي، واستغل الضعف ديال الاب يعني في ديك اللحظه، وجمع الفلوس ومشى بحاله. واش هاد الانسان هذا كيبان لكم بانه انسان فيه الرحمه؟ واش هاد الانسان كيبان لكم بانه كيدير الخير؟ جاوبوني في التعاليق الله يسهل عليكم. واش هاد الانسان كيبان لكم كيدير الخير؟ حاشا واش كيدير الخير، حاشا واش كيدير الخير. هذيك هي اللحظه اللي كنقصو يبان فيها كيدير الخير بصح، بحكم ان ديك المنطقه قريبه المنطقه ديال بن حماد، يعني ما كانش من العاجزين، بما انه كيستغل الشهره ديال يعني ديالو، بان القناه ديالو طالعه والناس متبعينه، وكيحاول دائما يلمعكم الصوره ديالو، يبان لكم بانه هو ديك الشخص بريء. ولكن اخوتي لو شفتوا في الكواليس وسمعتوا الاوديوهات ديالو يعني باللسان ديالو، وسمعتوا الخبايا والخبث ديال ديك الانسان، عمركم ما تشوفوا في ديك القناه، عمركم ما تيقوا ديك الشخص، عمركم ما تيقوا ديك علي بابا ويجيبكم الله راه كيدير الخير. اش غنقول لكم اخوتي؟ لا حول ولا قوه الا بالله. من سمعنا بان يعني دا الفلوس ديال الاحسان العمومي ديال الطفل اللي كان في قعر البئر وحتى هو ما رحموش، فهذا ما كنتيقش، ما نتيق حتى شي واحد اللي غادي يقول لي ديك الانسان كيدير الخير. حتى لهنا خوتي غادي نقول لكم خليتكم على خير الى فيديو قادم، وما تنسونيش من دعم القناه، جزاكم الله خيرا طبعا، والتعاليق، وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينه، وديروا لي لايك قد ما قديتوا على قد طبعا الاستطاعه ديالكم،
وشكرا لكم، وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده، ونتمنى يبان الحق ديال محمد ورادية. هذا هو الهدف ديالنا. الى فيديو قادم ان شاء الله.